بسم الله الرحمن الرحيم. دونك من بعد ملي شفنا لا ديفينيسيون تاع الكاس بارفي وعرفنا شنو هي النوسيون تاع البريسيون والنوسيون تاع التمبيراتور والنوسيون ديال الفوليوم والنومبر دو مول. دابا يمكن ناخذ فكره على شنو هي الترموشيمي. دونك تو سامبلومون il faut كنهضروا حنا على الترموشيمي او بيان الترموديناميك اون جينيرال، كنهضروا على ايطا انيسيال دان سيستيم طراس فيها واحد الشونجمون. داك الشونجمون اللي كنسميوه حنا بلي بروسيسوس. هاد البروسيسوس كيغير ليطا انيسيال فيغ واحد ليطا جديده اللي كتسمى بليطا فينال. دونك دوك لي كروندور اللي كيتغيروا من ليطا انيسيال ليطا فينال هما اللي كنسميوهم حنا في الترموشيمي او بيان في الترموديناميك ب لي كونتيتي فيزيك. وهاد لي بروسيسوس اللي كيخليو السيستيم ديالي يتحرك من واحد ليطا انيسيال ليطا فينال يقدروا يكونوا واحد كومبريسيون دان غاز، كومبريسيون اكسبانسيون دان غاز. مثلا عندك هنا واحد البيستون، فوالا هاد البيستون اما درتي لها كومبريسيون يعني زدتي ضغطتي عليها اكثر، ولا درتي لها اكسبانسيون يعني زدتي خفتي عليها اكثر. فوالا دونك لي كونديسيون اللي هنا ماشي هما لي كونديسيون هنا ولا لي كونديسيون اللي هنا. دونك هنا نخليو حنا السيستيم ديالنا باسي من واحد ليطا انيسيال وواحد ليطا فينال، يعني نديرو واحد شونجمون في السيستيم ديالنا. النوع اخر ديال لي بروسيسوس اللي يقدروا يكونوا هما ميلونج ديال لي سوليوشن. يعني سيبوزو عندك هنا واحد ميلونج ديال واحد مثلا واحد الميلونج مثلا التمبيراتور ديالو هي 300 كلفن، خلطتيه مع واحد الميلونج اخر اللي يعني التمبيراتور مثلا 400 كلفن. دونك تو سامبلومون نديرو واحد موديفيكاسيون فيزيك على السيستيم ديالنا، اي باسي من واحد ليطا انيسيال واحد ليطا فينال جديده اللي غتغير فيها لي كونديسيون فيزيك كامله، التمبيراتور والبريسيون والفوليوم. وبيان مثال اخر على لي بروسيسوس اللي كنديروهم هما لي ترانزيسيون دي فاز. ترانزيسيون دي فاز شنو هما لي ترانزيسيون دي فاز؟ مثلا الا كان عندي انا مثلا واحد كونتيتر لو مثلا في ليطا ليكيد، يعني التمبيراتور ديالها مثلا 25 دوغري سيليسيوس، بردناها وصلنا التمبيراتور ديال مثلا 0 دوغري سيليسيوس. دوك هنا كان لو ليكيد ولا هنا سوليد، دوك هنا باسينا من واحد الفاز ليكيد لفاز سوليد. دونك حتى هنا نقدروا نقولوا بان درنا واحد موديفيكاسيون في السيستيم ديالنا. وبيان اخر نوع اللي نهضروا عليه هما لي رياكسيون شيميك. دونك حتى لي رياكسيون شيميك نقدروا نعتبروهم سون دي بروسيسوس، باسكو ان رياكسيون شيميك يكون بين واحد الرياكتيف ما بين جوج ديال رياكتيف كيولدوا ليا دي برودوي. فوالا دونك ما بين واحد دو رياكتيف ا بلس بي كيولدوا لواحد برودوي سي بلس دي. دونك كيكون عندي واحد ليشونج ديال لا ماتيير ما بين الرياكتيف ما بين لا رياكتيف ديالي. دونك السيستيم ديالي كيباس من ليطا انيسيال ليطا فينال. دونك من بعد ما ذكرنا هاد الانواع ديال لي بروسيسوس اللي كيخليو لي سيستيم ديالي باسي من ليطا انيسيال فيغ واحد ليطا جديده اللي كتسمى ليطا فينال. دونك دابا نشوفو شنو هو الامر اللي كيتغير ما بين دابا نشوفو شنو هما لي كروندور اللي كيتغيروا من ليطا انيسيال ليطا فينال. دونك هاد لي كروندور او بيان اللي كنسميو حنا دي كونتيتي فيزيك. دونك بحال اللي شفنا في الفيديو السابق قلنا هما بالنسبه لي غاز معروفين، دونك هما البريسيون، الفوليوم، التمبيراتور والنومبر دو مول. دونك هادي ديال بار. دونك يقدروا يكونوا دونك من بعد من نديرو البروميير برينسيپ غنشوفوا بان هاد لي كروندور كيوصفوا لي التغير ديال شي حاجه اعمق من هادشي كامل، اعمق من هاد لي كروندور ديال البريسيون والفوليوم والتمبيراتور والنومبر دو مول اللي هي الانرجي. وبيان من بعد نقسمها لينرجي انترن دان سيستيم، الانرجي وحاجه اخرى نهضر عليها من بعد اللي هي الترافاي، وحاجه اخرى نهضر عليها من بعد اللي هي الكونتيتي دو شالور، وبيان كنرمز لها تو سامبلومون لا كونتيتي دو شالور كنرمزو لها بكيو. ومن بعد من نتعمق اكثر في الترموديناميك من ندير بروميير برينسيپ و دوزيام برينسيپ. دونك كنشوف ان كاين حوايج اخرين كيتغيروا من ليطا انيسيال ليطا فينال من غير لينرجي و الترافاي و الكونتيتي دو شالور اللي هما لونتابي لونتابي و لونتابي ليبر. فوالا دونك دابا من الفوق غنركزوا على الدراسه ديال هاد لي كروندور اللي عندي انا هنا اللي عندي هما لينرجي و الترافاي و الكونتيتي دو شالور و لونتروبي و لونتابي و لونتابي ليبر.